السلام عليكم، معكم صفاء بازرعة مساعد أخصائي تغذية علاجية. مشاركين اليوم في حملة الإقلاع عن التدخين أو المساعدة عن الإقلاع عن التدخين. ما هي علاقة التدخين بالغذاء أو ما هي علاقة الغذاء بالتدخين؟ كلنا عارفين إنه التدخين ليه مضار، بس كمان في نقطة حابة إني أكد عليها، إنه التدخين قد يتداخل مع امتصاص بعض العناصر الغذائية أو أيضا العناصر الغذائية مثل فيتامين سي، مثل الفيتامين د، مثل الكالسيوم. فإحنا نحرص أو نشجع المدخنين إذا يعني شوية كمان عن إقلاعهم للتدخين، إنه يعني تكون إنه يكون يعني تغذيتهم جيدة، ويحاولوا إن يأكلوا أكثر فواكه، خضروات وفواكه، عشان ياخذوا العناصر الغذائية بشكل كافي. وكمان المضادات الأكسدة أو العناصر الغذائية الموجودة في الفواكه والخضروات اللي هي الفيتامينات والمعادن تساعد على تقوية المناعة وبالتالي على تقليل أضرار التدخين. مثلا فيتامين سي ومضادات الأكسدة زي ما ذكرت الموجودة في الخضروات والفواكه تقلل من ضرر التدخين، وتقلل من التأثير السيء على الجسد، وتعزز كمان من صحة الرئة. طيب فين ممكن ألاقيها؟ قلنا في الفواكه، في الخضروات، كمان مثل التفاح، مثل البرتقال، وكل الفواكه والخضروات. وكمان نعرف إنه التدخين بيسبب التهابات، فإحنا ننصح ببعض المشروبات الواحد ممكن ياخذها عشان يكافح الالتهابات، أو كمان يزيد من مضادات الأكسدة عشان يكافح أضرار التدخين، مثل الشاي الأخضر، مثل الكركم، مثل الثوم، مثل الزنجبيل، ومثل شاي الجنسنج، هذول كلها. بس أنا كمان أنصح إنه قبل إنه الواحد إذا حاب إنه يشربها باعتدال، وإذا ياخذ أدوية معينة المفروض إنه يسأل الطبيب عشان ما تتداخل مع الأدوية اللي هو بياخذها. طيب يعني دائما نشوف الناس اللي بتدخن نحيفين، فإحنا نقول نحيف يعني إن شاء الله بعيد عن الضرر، وهذه فكرة جدا خاطئة، لأنه النحيف قد حتى وهو يعني نحيف مو سمين قد يكون أكثر عرضة للإصابة بالسرطانات أو للإصابة بأمراض القلب والشرايين. طيب ليش دائما الناس اللي بتدخن نحيفة؟ لأنه النيكوتين قد يقلل، قد يزيد من الأيض في الجسم، وقد يقلل الشهية، فعشان كده احنا دائما نشوف انه الناس اللي بتدخن نحيفة. كمان في حاجة تانية، انه دائما مثلا الواحد بيدخن، فالوقت اللي بيدخن فيه بيقلل من نسبة وجباته او الوجبات اللي بياكلها في اليوم، فعشان كده بيقلل من سعراته وما بيسمن. طيب الناس اللي جاية تبغى تنحف، فتقول تبغى عفوا توقف التدخين، فتقول أنا أوقف التدخين بس كمان أزيد وزني، فهذا الشيء بيخوفهم، أو الشيء هذا ما بيسعدهم إنه قاعد بيزيد وزنهم. زيادة الوزن بعد عند الإقلاع من التدخين ما بتعتبر مخيفة إذا كانت زيادة جدا بسيطة، اللي هي من 4 ل 5 كيلو تقريبا، تكون غالبا في أول 3 شهور. فإحنا دائما ننصحهم إنه لا تركزوا في زيادة الوزن بقد ما تركزوا في كيف أنتم تقلعوا عن التدخين، لأنه الواحد عشان ينزل وزنه وكمان بيقلع عن التدخين، الاثنين مع بعض حتكون شوية صعبة عليه. فلا، ركزوا إنه كيف توقفوا التدخين قبل لأنه كيف تحافظوا على الوزن أو ما تزيدوا الوزن. طيب كيف الواحد ممكن ما يزود وزنه؟ أهم شيء إنه ياكل الوجبات باتزان، إنه يبعد عن الوجبات اللي هي عالية في السعرات، عالية في السكر، عالية في الدهون، وكمان يدي لنفسه وقت، أو ما يحاول إنه يتبع حميات تكون قاسية عليه وما حيقدر إنه يواكب التغيرات هذه. ودائما ننصح إنه أي شخص يحاول إنه يبدأ أو يبغى يعني يقلع عن التدخين يبدأها تدريجيا، يحاول إنه يغير عاداته الغذائية قبل لا يتوقف تماما عن التدخين، أو قبل لا يبدأ يوقف عن التدخين يحاول إنه شوية يبدأ يعدل في يعني في وجباته أو في حياته الصحية. طيب كم إنه مفروض إنه الواحد زيادته للوزن تكون مخيفة أو ليها ضرر؟ يقال إنه 40 كيلو إذا زادها ممكن تعادل يعني أضرار التدخين، فشوية الوزن زي ما قلت الزيادة ما بتعتبر مخيفة. طيب أنا كمان في حاجة أنصح فيها، إنه الواحد مفروض يبدأ يمارس الرياضة، لأنه الرياضة كمان تساعد الأشخاص إنه يعني يقلعوا عن التدخين، وكمان ترفع الأيض عندهم، فبالتالي تساعدهم على نزول الوزن. في حاجة كمان حابة أتكلم فيها، إنه في أغذية معينة تساعد إنه تساعد على الرغبة أو زيادة الرغبة في التدخين، زي إيش؟ زي الكافيين أو الشاي والقهوة، لأنها عادة مرتبطة بوقت التدخين، شرب الشاي والقهوة. كمان تناول اللحوم الحمراء،
وكمان زيادة البهارات. فالواحد إذا حاب إنه يبدأ يبطل التدخين يحاول يقلل من الأكل هذا عشان يحاول إنه يقلع عن التدخين. كمان في التكنيك بننصح فيه للواحد عشان يعني يقلل من التدخين أو يقلل من الرغبة في التدخين أو الرغبة في مسكة السيجارة نفسها، إنه مثلا يقطع فواكه وخضروات تكون على شكل أعواد ويخليها قريبة منه يعني زي السناك أو وجبة خفيفة. كمان أعواد القرفة أو العلك الخالي من السكر، كمان حلاوة النعناع، وكمان يفرش أسنانه بانتظام. هذه كلها تكنيكات تساعد إنه يعني تقلل رغبته من يعني رغبة الإمساك بالسيجارة نفسها. كمان حابة أحكي عن نقطة معينة، إنه حاسة التذوق والشم بعد الإقلاع عن التدخين أو عند الإقلاع عن التدخين شيء جدا طبيعي، فعشان كذا الواحد بيزيد رغبته في الأكل. فهذه واحدة من الأسباب إنه الشخص إذا يبغى يعني يقلع عن التدخين يلاقي نفسه يأكل زيادة، فهي هذه واحدة من الأسباب. وكمان حاجة تانية إنه يعني الواحد بيوقف عن التدخين في الوقت اللي بيوقف فيه عن التدخين أو الأوقات اللي ما بيدخن فيها بلاقي نفسه يعوض نفسه بإنه ياكل زيادة، فتزيد عدد وجباته وبالتالي تزيد يعني يزيد وزنه. فهذه كلها نقاط ننصح إنه الواحد يهتم فيها أو ننصح إنه الواحد يركز عليها عشان يقدر إنه يقلع عن التدخين بكل سهولة. طيب كمان أنصح إنه نقلل كمية الوجبات حتى يستقر الأيض، لأنه وقت التدخين يكون الأيض جدا يعني شوية مرتفع. لما الواحد يقلل التدخين نسبة الحرق تبدأ تقل شوية، فأنا لما أقلل الوجبات يعني بأواكب التغيير في الأيض. فهذه كمان واحدة من التكنيكات اللي ننصح إنه الأشخاص يستخدموها. إذا عندكم أي أسئلة أنا منتظر الأسئلة. كيف أتعامل مع زيادة في الرغبة بالأكل وبالتالي زيادة الوزن عند محاولة الإقلاع؟ زي ما ذكرت أول إنه زيادة الوزن جدا طبيعية وقد تستمر لفترة أطول عند في الوقت اللي الانسحاب فيه النيكوتين. فأقلل من الأكل اللي يزيد عند الرغبات اللي ذكرته قبل شوية، يزيد عندي رغبة في التدخين، وأحاول إنه تكون وجباتي على قد ما أستطيع وجبات صحية، وأحاول كمان إني أهتم بكميات الأكل وأوقاتها. هل يقلل التدخين من الشهية وبالتالي يساعد على خسارة الوزن؟ ذكرتها أنا قبل شوية، النيكوتين عامل مهم في كبح الشهية وفي زيادة شوية حرق السعرات، فهي تعتبر الواحد بيفكر إنه حاجة صحية وهي أبدا ما هي صحية. التدخين جدا مضر ويسبب الأمراض اللي إحنا كلنا نعرفها. يعني أي أحد يبغى يوقف تدخين بالعكس قراره صحيح، وزيادة الوزن شوية عند الإقلاع عن التدخين ما تعتبر مخيفة أبدا، أو ممكن الوقت يعني الواحد إنه حيحاول أو يقدر ينزلها بعد ما يوقف التدخين. في سؤال ثاني؟ طيب خلوني أذكر جملة ختامية. الوزن اللي نازل أو الشخص اللي نحيف ما يعتبر أبدا شخص صحي أو ما يعتبر قرار صحيح. ننصحكم أنكم توقفوا التدخين، تاخذوا وقت وتتبعوا النصايح اللي احنا قلناها، وأتمنى لكم يوم سعيد.